اليوم رحنا للبليده باش نحوسوا على des victimes واحد اخرين. تحكي لنا حكايه، هذه الحكايه لازم تكون ما تضحكش. ما تضحكش الاولى عندك 2000 دينار، ما تضحكش ال deuxième عندك 4000 دينار، ما تضحكش الثالثه عندك 6000 دينار. كون يضحك واحد راح تخسر كل المبلغ. موافق؟ موافق زايد. des places. كاين واحد في رمضان انسى، غلط، شرب الماء. أنا ساكن بولاية قالمة، بلدية نشماية، دائرة قلعة بوصبع، ولاية قالمة. كنت متزوج، بعد كان انفصلت على الزوجة سنة حبيبنا بالسيف حب يبكي ويسمع فيه. 2007. هذا اثرت فيا هذه parce que بشكل رومانسيه. يعطيك الصحة. ما ضحكش هذا. شكرا، راك ربحت معنا 2000 دينار، مبروك عليك، ربحت معنا 2000 دينار. des places. كاين واحد في رمضان صايم غلط شرب الماء. ماهيش حكايه، اسمح لي. ساكن بلدية نشماية، دائرة قلعة بوصبع، ولاية قالمة، فهمتيني؟ المرأة يا حبيبنا، هذه ماشي حكايه. سمعتي؟ هذه حكايه هذه، ماهيش حكايه هذه، اسمح لي. مبروك عليك، راك ربحت 4000 دينار. مبروك عليك، راك ربحت معنا 4000 دينار. بقى لك واحد برك وتربح 6000 دينار. des places. حبيبي، دقيقة نسقسوك، تفضل معنا دقيقة. حبيبي، السلام عليكم. الاخ راح يحكي لك حكاية، راح نشوف ردة الفعل ديالك. الاخ راح يحكي لك حكاية وراح نشوف ردة الفعل ديالك. كاين واحد في رمضان شرب الماء، تشرب الماء، كان صايم شرب الماء. غلط. عندي حكاية في حكاية، وحكاية تجيب حكاية، سمعت؟ يا نحكيها لك اليوم ولا غدوة، سمعت؟ يا كيما يقولوا يا الراوي. حبيبنا مازال ويحكي في هذه الحكايه. يا حبيبنا، هذه ماشي حكايه. لا لا، على تضحك. des places. شوف، نقلبوها، معليش، تضحكت لك خسرته. دوك نفهمك، هو يحكي لك، كل ما تضحكش انت راح يربح هو 6000 دينار. ايه، فيها فهمتني؟ 600000. بصح الغاش اسمح لي دقيقه، شد لي، راني جاي. دوك انا نحكي، انا نربحهم. معليش، بصحتك، لا ماشي خساره فيك والله ما خساره، ماشي مشكله. دوك انت احكي له حكايه، كل ما يضحكش هو راح تربح معنا انت 6000 دينار. ما نضحكلكش ودنا نتقاسموا. إيه، انا نضحك مادام هو ضحك، انا نضحك كيما بعد كيما خسرتيني نخسرك، فهمتيني يا خويا؟ قال لك زوج في رمضان صايمين bien sûr، وموالفين ينوضوا صباح بكري يجوزوها journée غير يضحكوا bien، وخطرات ينوضوا 4 تاع العشيه يجوزوها حزنانين. عادي، normal، ما ضحكنيش. قال لك واحد بزق زلق طاح مطرح. يا خاطر هو ضحك في الاول. مبروك عليك الاخ، راك ربحت معنا 6000 دينار، يعطيك أم هنا. شكرا، يعطيك الصحه. يعطيك الصحة. بارك الله فيك، شكرا. بارك عليك. des places. مش ما يفيقوش. ايه، مش ما يفيقوش، بصح الاخر يتحوما ولا غير. كيفك؟ انا اعطيني هديه برك. كيف غير ليك؟ اه. ايه، جاو كاع. عليك. ما فهمتش انا شحال. شرعوا شربوا، اعطيني هديه. علاش بصح؟ والله يا بزاف ماشي. اعطيني لي. فاهمين. يا وش صاحبي؟ كيف هي؟ ما نديش، خلاص صاحبي. لا لا، بصح زعل. لا لا، بصح ما بصح انا اللي ربح. وبصحتك، خلاص. إيه. يعطيك الصحة. normal، بصح تعطيني هذه. وشحال انا ربحت وانت انت خسرت، انت ما لوكش شغل حاجة. هي دي اللعبة ما مداخل ها نديروا النية. دير النية. هكذا. اه. وما مبيت 50، ادي 50000 واعطيني انا عندي الباقي. 50 صاحبي، تدي 200. اي والله. معليش، هذا انا يا كاية، سيدي. يا. بعد وراي. ما امنتنيش، انا راني صايم، ما امنتنيش. اسمح لي، قبل عليها، قبل عليها، واش تقولوا؟ يعطيكم الصحه. وصحة رمضانكم. صحة رمضانكم، عيد مبارك. وصحة فطوركم ويعطيكم الصحة. ça fait plaisir. جابني ولاية البليدة نشكروا. نحيوا. علامنا عالي طالع. إن شاء الله. اخويا رحم الشهداء صاحبنا. بالمناسبة نشكروا كاع سكان بليدة. قبضونا، يعطيهم الصحة النهار. نقول لهم صحة رمضانكم الكل، وربي يتقبل الصلاة والصيام إن شاء الله مع مزيد من الأجر والثواب.